الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى مساء 17 من يوليو. أهم التحصينات الأوكرانية على الحدود بين دونيتسك ودنيبرو قد سيطر عليها الجيش الروسي، مع تقدمات روسية في جبهات زابوروجي وجبهات أخرى في دنيبرو، إضافة إلى مواقع أخرى. فما الذي حصل؟ أيضا سنتحدث عن الخروقات الأوكرانية والهجمات التي يشنها كلا الطرفين. فتابعوا التفاصيل حتى النهاية، ولا تنسوا رجاء دعم القناة قدر الإمكان بشتى الوسائل. ونبدأ الآن من أهم التحصينات التي كان قد سيطر عليها الجيش الروسي هنا على الحدود بين دنيبرو وبين دونيتسك. الجيش الروسي سيطر على هذه المنطقة إلى الغرب من مورافكا، حيث كانت توجد ما يسمى بالقلعة الحصينة، يمكن قول للقوات الأوكرانية. الجيش الروسي تقدم ليفرض سيطرته على هذه المساحة باللون الزهري، منطقة بعمق 1.14 كيلومتر بامتداد كيلومترين. الآن سأريكم خريطة التحصينات، ستلاحظون هذه المنطقة كم هي محصنة. كل ذلك كان لحماية مقاطعة دنيبرو من هذا الاتجاه، من جبهة نوفوميكايليفكا مورافكا، كي يمنعوا دخول الجيش الروسي من المنطقة هذا. اليوم القوات الروسية تسيطر على هذه المساحة، وكما تلاحظون يعني الجيش الروسي اليوم لديه فرصة للضغط باتجاه نوفابافليفكا غربا وللضغط شمالا، ولكن يوجد هنا نهر، وبالتالي هذا أيضا يعيق العمليات. إلا أن سقوط هذا التحصين بشكل عام يساعد القوات الروسية في حركتهم وحركة إمداداتهم على طول المنطقة. تلاحظون شبكة التحصينات المعقدة من خنادق مضادة للدبابات باللون الأزرق، الخطوط البيضاء أسنان التنين، واللون الزهري يرمز إلى الأسلاك الشائكة. الجيش الروسي واصل التقدم أيضا في جبهة دنيبرو، فإلى جنوب نوفوبيدورودني كانت الوحدات الروسية قد سيطرت أيضا على هذه المساحة الإضافية باللون الزهري كما تظهر أمامكم. عمق التقدم للوحدات بلغ كيلومتر وربع بامتداد نحو كيلومترين. الجيش الروسي فرض سيطرته هنا ويواصل عملياته. إن كنتم تلاحظون يوجد هنا 3 خطوط من أسنان التنين وخطين من الخنادق مضاد الدبابات، أي أن الآليات لا يمكنها التحرك بسهولة. هنا يتم السير على الأقدام من قبل مشاة الجيش الروسي للسيطرة على هذه المنطقة، فيما لا تزال القوات الأوكرانية على كامل انتشارها هنا تحاول حماية هذه المنطقة. فما أهمية هذه المنطقة؟ دعوني أخفي التحصينات قليلا. لاحظوا هنا يوجد خط على طول الطريق الرئيسي بين بوكروفاسك وباتجاه دنيبرو، باتجاه تحديدا ميزوفا، حيث كان الأوكران يعولون على ميزوفا نوفوبافليفكا لمنع الجيش الروسي من الدخول بهذا الاتجاه. وخلف هذه المناطق توجد حركة القوات الروسية في اتجاهات بوكروفسكي في دنيبرو. يعني على طول المنطقة هنا الوحدات الروسية تحاول تنفيذ عمليات من هذه الجبهة ومن هذه الجبهة. اليوم الضغط هو على نطاق أوسع، فما الذي سيحصل لاحقا هذا ما يجب مراقبته. ولكن هذا كله مرتبط أيضا بجبهات أخرى، تحديدا دوبروبيليا ودنيبرو. العمليات أيضا مستمرة في نقاط أخرى، وكانت الوحدات الروسية قد أحرزت توسعا إضافيا في هذا الاتجاه نحو أوريخيف شمال مالي شيرباكي وشمال شيرباكي. الجيش الروسي تقدم ليفرض سيطرته على هذه المساحة باللون الزهري كما تلاحظونها. عمق التقدم للوحدات بلغ 1.32 كيلومتر كحد أقصى بامتداد نحو 7 كيلومترات وربع. هنا فرض الجيش الروسي سيطرته، واليوم يعود ليتقدم باتجاه بافليفكا ونوفياكوفليفكا من الجهة الجنوبية، فيما تحاول القوات الروسية من الجهة الغربية التقدم والدخول إلى هذه البلدات المنتشرة هنا، تحاول استكمال السيطرة على كامل هذه المنطقة. نحن اليوم أمام عملية واسعة للجيش الروسي في هذه المنطقة لاستعادة ما خسره في وقت سابق. هذه مناطق كانت تحت سيطرة الجيش الروسي وليست جديدة العمليات في هذه المنطقة. يعني كانت القوات الروسية قد سيطرت في وقت سابق
على كامل هذه المناطق. العمليات في هذه المنطقة تشهد ضغطا من كلا الطرفين. الأوكران لديهم أساسا في هذه الجبهة قوات كانوا قد استخدموها في شن هجمات، والروس على ما يبدو إن يكون قول حشدوا القوات الموجودة في هذا القطاع وليس قوات من اتجاهات أخرى، وقاموا بشن الهجمات المضادة بعد أن تحملوا لفترة طويلة الهجمات الأوكرانية في هذا القطاع. أما فيما يتعلق بالعمليات في هنا على طول النهر، كانت الوحدات الأوكرانية قد شنت سلسلة من الهجمات تمكنت على إثرها من السيطرة باتجاه بريمورسكي نحو بلافني والدخول والوصول إلى هذا الطريق الرئيسي. على ما يبدو يحاول الأوكران كان السيطرة على هذه المنطقة ككل عبر السيطرة على هذا الاتجاه، فتصبح كامل هذه المنطقة تحت سيطرتهم تلقائيا. الوحدات الروسية تقوم بالضربات بهذه الاتجاهات، لكن حين تصبح القوتين قريبتين من بعضهما البعض لا يصبح بالإمكان الاستهداف بشكل سهل، يعني يصبح صعبا، وبالتالي تحاول القوات الروسية الموجودة على الأرض التعامل مع هذه الهجمات ومحاولة التقدم لاسترداد السيطرة على هذه المنطقة. اليوم العملية واسعة كما تلاحظون، كل طرف يهاجم بالقرب من الطرف الآخر، فيما تستمر الوحدات الروسية بمحاولة القيام بعمليات في ستيبنوهيرسك لاستعادة السيطرة على كامل هذه البلدة. نحن اليوم أمام موجة هجوم كبيرة، وهذا كله ليس فقط محصورا بالقطاع الغربي بل في القطاع الشرقي هناك موجة هجوم مضاد روسية في اتجاه بوزديشيفكا وكامل هذه المنطقة لاستعادة ما خسروه في الفترة السابقة في الأسبوع الماضي. أحبائي كما تلاحظون العمليات لا تهدأ، المعارك لا تهدأ، والضغط كبير جدا سواء في القطاع الغربي من زابوروجي أو سواء في اتجاهات دانيبرو كما هنا تعمل القوات الروسية، وأيضا في اتجاهات كراماتورسك كانت الوحدات الروسية قد تقدمت أكثر. هنا جرى السيطرة على كامل هذه المنطقة باللون الزهري كما تلاحظون. هذا التقدم كان بعمق 3.62 كيلومترا بعرض أكثر من كيلومتر. الوحدات الروسية تنشط باتجاه فاسيوتينسكي وتحاول استكمال السيطرة على هذه البلدة، فيما القوات الروسية القريبة تحاول الدخول باتجاه بيرشوماليفكا والضغط عليها. هذه البلدات هامة للغاية، هي قد تشكل نقطة انطلاق للوحدات الروسية، نقطة انطلاق لعملياتهم نحو مدينة كراماتورسك، خاصة وأن الجيش الروسي بحاجة لبلدات لإرسال إمدادات إليها ومنها تنطلق العمليات الهجومية. كما تشاهدون أحبائي هي المنطقة مليئة بالتحصينات، وهنا التقدم الذي حصل ليس بالسهل، ولكن يعني يبقى أن نراقب هل سيستطيع الجيش الروسي الاحتفاظ بهذه المناطق أم سيتقدم أكثر، أم أن الأوكران سيحاولون شن هجمات مضادة ويستردونها. العمليات أيضا لا تتوقف عند هذا الحد، فمحور دوبروبيليا أيضا يشهد موجة عمليات للطرفين على كامل هذا الامتداد وكذلك كوستانتينيفكا. أما في جبهة ديليمان فالهجمات متبادلة داخل المدينة وفي المحيط نحو ستافكي. أما في كوبيانسكي من كان قد سألني، يعني بعض أصدقاء سألوني، هي مستمرة ولكن دون أي تغييرات في خريطة السيطرة. أحبائي هذا كان كل شيء حتى الساعة، أي جديد سوافيكم به لاحقا. رجاء لا تنسوا إبداء آرائكم في التعليقات، طبعا مشاركة الفيديوهات ليستفيد الأصدقاء، دعمكم بشكل كامل، وشكرا على كل شيء، وإلى اللقاء بفيديو آخر.